السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3 من devoir surveillé numéro 1 pour les premiers bac sciences expérimentales. راه درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1 درتو في جوج تاع لي بارتي، درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2 ودابا غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. مزيان نبداو على بركة الله. Donc عطاونا تما سواء في جي دو فونكسيون نيميريك ديفيني بار اف دو اكس هي واحد لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس شنو موا اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 1 ولا فونكسيون جي هي هادي هي الراسين كاري تاع اكس موان 1. اول حاجه نحددوا شنو هو الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف. قلنا ندير هنا كوم لا فونكسيون اف راها فونكسيون بولينوميال دو دوغري 2. دونك كوم اف est une fonction polynôme, alors اشنو donc le domaine de définition de la fonction f راه هي l'ensemble des réels اللي هي r كامله. la fonction f غتكون مديفيني على r كامله. مزيان. et on a domaine de définition de la fonction g هي شنو هي les x من r sachant que ولاتي الكو خص بويسكو هنا عندي الراسين كاري داكشي اللي وسط الراسين كاري خص يكون بوزيتيف. معنى اخر خص يكون x سيبيريور او ايغال من 1. دونك اشنو هو الدومين دو ديفينيسيون هما كاع لي غيال لي سيبيريور ايغال من 1. معنى اخر نقدر نكتبهم على شكل انترفال اللي هو الانترفال فيرمي 1 بلس لانفيني و بلس انفيني بيان سور راه خارج. مزيان. دونك عطاونا تما سي دو اف و سي دو جي لي كورب دو اف اي جي دون ان روبير اورتونورمي او اي جي. مزيان. نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه. لا كيسيون الاولانيه شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا فيريفي كو لي كورب سي اف و سي دو جي راه سوكوب او بوين دابسيس هذيك البوين سماوها ا دابسيس 2 اي دوردوني 1. اشنو هو لابسيس هنايا؟ هو 2. دوكا شنو غندير؟ غنمشي نكالكولي ليماج دو 2. اون اف دو 2 غتمشي لهنايا الا لاحظتوا هنايا بلاصه اكس اشنو حطيت فيها؟ حطيت فيها 2. غادي تكالكوليو هاد ليماج هادي غادي تلقاوها هي 1. سير عوض هنا وكالكولي غادي تلقاها هي 1. دوك اش كيعني هادشي؟ اش كيعني بان ليماج تاع 2 راه هي 1. كيعني بان هادشي غندير هنا الور سي دو اف لا كورب دو لا فونكسيون اف باس اشنو بار لو بوين. شنو هي البوين؟ هي ا دابسيس 2 اي دوردوني 1. اي اون جي دو 2 غتعطينا هي 2 موان زان اللي هي ا والراسين كاري دو ا راه هي 1. اش كتعني عاوتاني هادي؟ كالكولي حسبنا ليماج تاع 2 بار لا فونكسيون جي لقينا بان ليماج تاع 2 راه هي اش كيعني عاوتاني هادشي؟ كيعني بان هنا نقدر نقول بان هنايا لا كورب دو لا فونكسيون جي راه باس بار لو بوين ا دابسيس 2 اي دوردوني 1. دونك هاد لي كورب جوج كيدوزو من هاد النقطه هادي. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان دوك لي كورب جوج راه سوكوب في هاد البوين هادي. Donc, si de f et si de g, هاد لي كورب جوج سوكوب
او بوان A d'abscisse 2 et d'ordonnée 1. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون بي. في لا كيسيون بي قالوا لنا تخاسي لي كورب سي دو اف و سي دو جي. نبداو بلا كورب تاع لا فونكسيون اف. لاحظوا معايا هنايا هاد لا فونكسيون اف هادي راها فونكسيون بولينوم ولا بولينوميال دو دوغري 2. مزيان. غنمشي نرجع معكم للكور تاع السانكيام تاع لي فونكسيون اللي هو هذا. لاحظوا معايا هاد البارت اش كتقول لنا هاد في هاد البارتي 5 في الكور تاع لي فونكسيون نيميريك تاع السانكيام دوينا على لا فونكسيون اف اللي كتاسوسي الاكس هاد البولينوم دو دوغري 2. الا رديتو معايا البال هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا. شنو هو لو نومبر ا؟ الكوفيسيون تاع اكس كاري ا. شنو هو ا في هاد الحاله؟ هو موانزا. شنو هو لو نومبر بي؟ الكوفيسيون تاع اكس هو 2. وشنو هو الكوفيسيون كونستونت؟ هو 1 في هاد الحاله. دونك الا رديتو البال هاد لا فونكسيون اف راه كتكتب على هاد الشكل هذا. الا رديتو البال قلنا هنا بان دي دو اف راه هي ار. علاش؟ كار اف اون فونكسيون بولينوم ولا بولينوميال. بالنسبه للطابلو دو فارياسيون غيكون شي حاجه بحال هكا. الا مشينا حسبنا ديك موان بي على دوزا في هاد الحاله غادي تعطينا هي 1. مزيان. والا مشينا حسبنا ليماج تاع 1 ليماج تاع موان بي على دوزا اللي هي 1 في هاد الحاله غادي نلقاو هي 2. الا مشينا حسبنا ليماج تاع 1 بار هاد لا فونكسيون هادي غنلقاو هي 2. مزيان. بالنسبه اللي بغى الطابلو دو فارياسيون ولا الا قال لك في شي كيسيون عطيني الطابلو دو فارياسيون تاع شي بولينوم دو دوغري 2 غيكون شي حاجه بحال هكا. ولكن فاش من كان الا كان ا بوزيتيف. ردوا معايا البال دابا هنايا راه عندي ا نيجاتيف. دونك الطابلو دو فارياسيون ما غاديش يكون بحال هكا. غادي يكون بحال هكا. غيكون الكا الثانيه. دابا حنا عندنا هنا الكا الثانيه. بمعنى اخر عندنا الا راه نيجاتيف. بمعنى اخر لا فونكسيون غادي تكون كرواسونت ديكرواسونت. مزيان. بالنسبه لا كورب تاع هاد لا فونكسيون دو دوغري 2 كيتسمى بارابول. هاد بارابول عنده جوج تاع المميزات، جوج تاع لي كاركتيرستيك. عنده هاد البوين هادي كتسمى السومي. الا مشينا نقلبوا على لي كوردونيت هاد اوميغا في هاد الحاله هاديك موان بي على دوزا غنلقاوها هي 1. وبالنسبه ليماج تاعو غنلقاوها هي 2. من الاخر هادي هي السومي تاع لا كورب تاع هاد لا فونكسيون في هاد الحاله. مزيان. وكيفاش كيكون سي دو اف؟ هاد لاكس هذا ولا لا دروات ديكواسيون اكس ايكالا موان بي على دوزا اللي هي في هاد الحاله 1 غادي يكون ايتاناكس سيميتري. بمعنى اخر غادي يكون سي دو اف سيميتريك بارابور لهذاك لاكس اللي هو اكس ايكالا موان بي على دوزا اللي هي 1 في هاد الحاله. دونك كيفاش غيكون لا كورب في هاد الحاله عندنا في هاد لوكا عندنا في هاد الحاله الا كان ا ستريكتومون بوزيتيف لا كورب غتكون شي حاجه بحال هكا. غادي يكون سيميتريك بارابور لاكس اللي هو اكس كتساوي موان بي على دوزا. وهاد البوين هادو هما لي كوردوني تاعها. ها هو لابسيس ها هو لوردوني. دابا حنا في هاد الحاله واش لا كورب غيكون بارابول في هاد الشكل ولا بارابول في هاد الشكل في الكا الثانيه في هاد الكا الثانيه هادي ولا في هاد الكا الاولانيه؟ كي داير عندنا الا في هاد الحاله في هاد الحاله عندنا هو موانزه. دونك لا كورب غيكون بحال هاد الكا الثانيه هادي. وشنا هي السومي عندنا في هاد الحاله هي 1 2. مزيان. الا بغيتو تزيدو تفهموا هادشي حاولوا تخدموا رجعوا لهاد لابليكاسيون هادي وحاولوا تخدموا هادشي. مزيان. بالنسبه لا كورب عندنا تاع لا فونكسيون اف في هاد الحاله هو هذا اللي بالاحمر. الا رديتو البال هاد البوين هادي عندنا في هاد الحاله هاد البوين هادي شنو هو لابسيس تاعها هو 1. وشنو هو لوردوني هو 2. كندوي على هاد البوين هادي السومي تاع هاد البارابول. وإلا لاحظتوا راه كيشوف لتحت. علاش؟ لان عندنا ا نيجاتيف. مزيان. واش كتلاحظوا بان لا دروات ديكواسيون اكس ايكالا 1 هاد لا دروات هذا اكس ايكالا 1 مالو راهي تناكس سيميتري بور سي دو اف. دونك سالينا مع سي دو اف. بالنسبه لا كورب تاع لا فونكسيون جي هو داك اللي بزرق.
هو هذاك اللي بزرق. علاش بدينا غير من 1 بلس لانفيني؟ لان الدومين دو ديفينيسيون راه هو من 1 بلس لانفيني. مزيان. دونك حنا كونستروينا لاكور بغا يخرج لكم شي حاجه بحال هكا. نمشي لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه قالوا لنا ريزودر غرافيكمون ديك لين ايكواسيون. مزيان. اون x au carré moins 2x plus 1 plus الراسين كاري تاع x moins 1 est inférieur strictement من 0. نحاول نمشي بلي زيكيفالونس. هاد لا بروبوزيسيون راه تيكيفو اشنو؟ هاد الراسين كان خليه هنا، انتوما من بعد تعرفوا علاش. وهاد الكونتيتي كامله غندير لهاد الجهه. دونك x كاري ملي غادي تعطينا مو x كاري، هاد موا غتعطينا بلس 2x، وهاد بلس ا غتعطينا موان 1 سي اي سولمون. لاحظوا معايا شنو هي هادي راه هي جي دو اكس انفيريور ستريكتومون، وهادي هي اف دو اكس. مزيان. وقبل ما ندوي على هادشي ضروري خص يكون اكس. ردوا البال، هادي راه مديفيني على ار، وهادي راه مديفينيها غير على 1 بلس لانفيني. مزيان. دابا هادي شنو لقينا هنايا؟ هاد لينيكواسيون اللي عطانا، هاد لينيكواسيون راه هي هاد لينيكواسيون اللي عطاونا تما في لا كيسيون راه هي هاد. مزيان. عندي هنا اف دو اكس راه سوبيريور ستريكتومون من جي دو اكس. دونك اشنا هي لونسومبل سوليسيون؟ غنمشيو لدوك لي غراف اللي درنا، لهاد لا كورب، هاد لي كورب هادو. مزيان. لاحظوا معايا هنايا عندي هنا اف دو اكس سوبيريور ستريكتومون من جي دو اكس. مزيان. دونك اش كتعني هادي غرافيكمون؟ غنمشيو لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون غرافيكمون هي البلاصه فين عندنا لا كورب تاع لا فونكسيون اف فوق لا كورب تاع لا فونكسيون جي. بمعنى اخر غنمشيو تمايا نشوفو، ردوا معايا البال تمايا بعدا فين عندي جوج تاع لي كورب، فين هي البلاصه فين عندي ديك جوج تاع لي كورب. الا رديتو البال البلاصه فين عندي جوج تاع لي كورب هو من 1 بلس لانفيني، هو من هنا لبلس لانفيني، من 1 لبلس لانفيني، تما فين عندي جوج تاع لي كورب. دونك غادي نقارنهم غير من 1 بلس لانفيني. مزيان. اشنو كتعني هادي غرافيكمون؟ لونسومبل سوليسيون تاع هادي غرافيكمون هي لي زانترفال فين عندنا لا كورب تاع لا فونكسيون اف هو اللي الفوق. دونك غرافيكمون اشنا هي لونسومبل سوليسيون؟ يلا لاحظوا معايا من 1 بلس لانفيني، شوفوا معايا فين هما لي زانترفال فين عندنا لا كورب تاع لا فونكسيون اف هو اللي الفوق. علاش هو اللي الفوق؟ حيت هنا اف دو اكس هي اللي كبيره. اذا من 1 بلس لانفيني شوفوا تما في الكراف فين هما لي زانترفال. ملي كندوي على زانترفال على لاكس تاع لي زابسيس، على هذا اللاكس هذا، حيت هنا لانكونو هنايا هو اكس. دونك شوفوا معايا فين عندي لا كورب تاع لا فونكسيون اف هو اللي الفوق، غير في الانترفال 1 بلس لانفيني. هو الانترفال شنو؟ من 1 حتى ل 2 فين عندي لا كورب هو اللي الفوق، من هنا حتى لهنا. دوك شنو هو الانترفال؟ هو من 1 ل 2. ولكن ردوا معايا البال، واش هاد الان و 2 غنديرهم داخلين ولا خارجين؟ لاحظوا معايا شنو عندي هنايا. عندي هنا ستريكت ياك، دونك الان غتكون داخله، ولكن ردوا معايا البال في 2 راه منطابقين. وردوا معايا شنو عندي هنا ستريكتومون، دونك غتكون خارجه. كون كانت عندي هنا او ايكال، غندير 2 داخله. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون 3. La question 3 قالوا لنا déterminer graphiquement les images des intervalles fermés 0,1 1,2. نبداو بليماج تاع الانترفال 0,1.
حاولوا تتبعوا معايا فيكم في الجراف هادو غرافيكمون. تبعوا معايا هنا فينا هو لانترفال فيرمي 0 هو هذا 0 فينا هو. دونك هنايا غنمشي نخدم غير بلا كورب تاع غير لا كورب اللي بالاحمر، حيت هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف. نساو داك اللي بالزرق حيت ما عنديش هنا جي، عندي هنا اف. لانترفال 0 هو هذا فينا هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف على هاد لانترفال، هو من هنا حتى لهنا. من هنا حتى لهنا. ايوا هزوا هاد البارتي من لا كورب من هنا حتى لهنا، ديروا ليها لا بروجيكسيون على لاكس تاع لي زوردوني. اش غادي تلقاو؟ غادي تلقاو 1 2. مزيان. تبعوا معايا واش الان داخله ولا خارجه. اشنا هو ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغادي نلقى 1 هو 0. اف دو 0 هي 1. باش نعرف واش هاد الان داخله ولا خارجه غنمشي نشوف داك لو نومبر اللي غندير ليه ليماج كي داير هنا 0. لو نومبر اللي غندير ليه ليماج وغنلقاه هو 0 وكي داير هنا 0 داخل، دونك حتى ليماج تاعو خصها تكون داخله. اشنا هو لو نومبر اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 2 هو شحال؟ هو 1. دونك باش نعرف واش هاد 2 داخله ولا خارجه خصني نمشي نشوف هاد الان واش كاينه في هاد لانترفال ولا ما كايناش في هاد لانترفال. ردوا البال لانترفال فيرمي، دونك راه ابارتي لانترفال، دونك حتى ليماج تاعو غتكون داخله. مزيان. لانترفال الاخر شنو هو؟ هو 1 2. بنفس الطريقه غنمشي نشوف لانترفال 1 2 هو هذا 1 2. غنمشي نشوف فينا هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف على هاد لانترفال، هو من هنا حتى لهنا. لا كورب تاع لا فونكسيون اف على لانترفال 1 2 هو هاد البارتي من لا كورب من هنا حتى لهنا. مزيان. من هنا حتى لهنا. هزوا ديك البارتي من هنا لهنا، ديروا ليها لا بروجيكسيون على لاكس تاع لي زوردون. اش غادي تلقاو؟ غادي تلقاو لانترفال 1 2. مزيان. اشنا هو ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى هنا 1 هو 2. كيفاش لقينا هاد الان هادي؟ ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 1 هو 2 هو هاد 2 هذا، حيت ليماج تاع 2 هي 1. كي داير هاد 2 هنا داخل، دونك حتى ليماج تاعو خصها تكون داخله. شوفوا معايا هنا في هاد لانترفال اشنا هو ليليمون في هاد لانترفال اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 2. في هاد لانترفال 1 2 ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 2 هو 1. كي دايره هنا هاد الان هادي داخله، دونك حتى ليماج تاعو خصها تكون داخله. كون كانت هنا 1 خارجه غندير ليه 2 خارجه. مزيان. باش نشوفكم واش فهمتوا ولا لا، حاولوا. انا غنطرح لكم واحد لا كيسيون، وقفوا الفيديو حاولوا تجاوبوا بوحدكم. شوفوا لنا هاد لانترفال هذا 0 3. وقف الفيديو شوفوا الجواب من بعد تبع معايا في لا ريبونس. 0 3 هو هذا، هو هاد لانترفال من هنا حتى لهنا. فينا هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف على هاد لانترفال، هو من هنا حتى لهنا. معنى اخر من هنا حتى لهنا. لا كورب تاع لا فونكسيون اف على لانترفال 0 3 هو من هنا، من هاد البوان 0 1 حتى لهاد البوان 3 موان 2. مزيان. دابا هز هاد البارتي هادي تاع لا كورب من هنا حتى لهنا، ودير لها لا بروجيكسيون على لاكس تاع لي زوردوني. اش غادي تلقى؟ غادي تلقى موان 2. لا فالور مينيمال هي موان 2 و لا فالور ماكسيمال هي 2. حاولوا تفهموا معايا هادشي. مشيت لانترفال 0 3 غنمشي نشوف فينا هو لا كورب
على هاد لانترفال لا كورف بادي من هنا حتى لهنا. دونك لا فالور مينيمال هي موان 2 ولا فالور ماكسيمال هي 2. هز داك لا كورب كامل دير ليه لا بروجيكسيون على لاكس تاع لي زوردوني غتلقى موان 2. مزيان. اشنا هو ليليمون من هاد لانترفال اللي غندير ليه ليماج وغنلقى موان 2 هو 3. بويسكو هاد 3 خارجه دونك موان 2 غتكون خارجه. مزيان. اشنا هو ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 2 في هاد لانترفال 0 3. ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 2 هاد 2 هادي هو شحال؟ هو 1. وبويسكو ال 1 هاد لو 1 هذا كاين هنا دونك ليماج تاعو خصها تكون داخله حيت ال 1 راه كاين هنا راه كاين لداخل. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنحاول نمشي معكم لا كيسيون 4. La question 4 قالوا لنا soit h la fonction numérique définie par. مزيان. La question petite a. Déterminer d de h. Domaine de définition de la fonction h هما كاع لي ريال لي زيكس ريال تيل كو الا رديتي البال تما عندنا الراسين كاري خص داكشي اللي وسطو يكون بوزيتيف. ردوا البال ماشي ستريكتومون غير بوزيتيف عاباكم. مزيان. و الا رديتو معايا البال هادي راها بولينوم دو دوغري 2 غنمشي ندير لها طابلو سين. وباش ندير طابلو سين غنمشي نشوف بعدا واش هاد البولينوم هادي ايكال 0 واش ادمي دي سوليسيون ولا لا. من اخر واش هاد البولينوم ادمي دي راسين ولا لا. اون موان اكس او كاري بلس 2 اكس تيكال 0 سي اي سولمون. لاحظوا معايا عندي هنا اكس وعندي اكس غادي نفاكتوريزي باكس دوك غتبقى لنا موان اكس بلس 2 تيكال 0. سيرو بشويه غادي تلقاو بان اكس ايكال 0 و هاد موان اكس بلس 2 ايكال 0 غادي تلقاو بان اكس ايكال 2. غنمشي ندير طابلو سين تاع هاد البولينوم. غنلقى شي حاجه بحال هكا. ردوا البال هنا عندي لي زيكس من غيال دونك غندير من موان لافيني حتى بلس انفيني. لي راسين عندنا هما 0 2 سون دي راسين دونك خص تبان لي هاد الزيروات. وعندنا لا بروبريتي درناها في 5 اش كتقول لي ملي تكون عندي بولينوم دوغري 2 عظمي دو راسين كنديرو هنا لو سين دو ا وهنا موان لو سين دو ا. هنا لو سين دو ا دابا عندنا ا هو موان ز دونك انا غندير لو سين تاع موان ا اللي هي بلس. مزيان. الوغ دوكا شنو هو الدومين دو ديفينيسيون؟ هو لا بلاصه فين هادشي اي بوزيتيف. ما ردوا البال ماشي ستريكتومون غير بوزيتيف او ايكال 0. دونك الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اش هو لانترفال فيرمي 0 2. هي لا بلاصه فين هادي عندي فيها بلس والزيروات هي من 0 حتى ل 2. علاش قلت 0؟ حيت عندي هنا او ايكال 0. هذا هو الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اش. بالنسبه لا كيسيون بي فيريفيكو بور توت اكس ابارتيان من دي دو اش. بغينا نفيريفيو تما شي حاجه فيها بور توت دونك باش غنبدا بسوا اكس ابارتيان الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اش اللي هو لانترفال فيرمي 0 2. مزيان. شنو قالوا لنا مونطريو تمايا؟ نمونطريو بان لا فونكسيون اش راه ما هي الا لا كومبوزي جيرون اف ولا لو كومبوزي جيرون اف. دونك هنايا باش نمونطري هاد لينيغاليتي ممكن تنطلق من هذا اش دو اكس وتبقى غادي توصل لهذا الكومبوزي هذا ولا تنطلق من هذا الكومبوزي وتحاول توصل ل اش دو اكس. انا هنايا غادي ننطلق من الكومبوزي وغادي نوصل ل اش دو اكس. اون جيرون اف دو اكس ايتيكال شنو هي لا ديفينيسيون تاع هادي؟ لا ديفينيسيون تاع هذا الكومبوزي هو شنو؟ هو جي دو اف دو اكس. اشنو كدير هذاك الشيء اللي اونتر بارونتيز بالنسبه للجي اشنو كدير ليه لا فونكسيون جي؟ دابا بلاصه اكس شنو عندي هنايا؟ عندي اف دو اكس دونك غنمشي لديك الراسين كاري فيما لقيت اكس غادي نعوضها باف دو اكس. وملي غتعوضوا هاد اف دو اكس راه هي موان اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 1. هذه هي اف وما تنساوش هاد موانزه هاد. دوك غتمشي هاد الان مع هاد الموانزه غتعطينا هي الراسين كاري تاع موان اكس او كاري بلس 2 اكس. وشنا هي هادي؟ هادي راه هي اش دو اكس حيت عندنا اش دو اكس شحال كتساوي هي هادي.
دونك انطلقت من هذا الكومبوزي هذا ووصلت ل اش دو اكس. دونك انا مونطريت هاد ليغاليتي هادي. مزيان. بالنسبه لا كيستيون سي قالوا لنا ايتودي لي فارياسيون دو لا فونكسيون اش على لي زانترفال 0 1 1 2. غنمشي نبدا بالانترفال الاولاني sur l'intervalle 0 1. لاحظوا معايا on a la fonction h راه ما هي الا الجيرون f. دونك باش نشوف لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اش على هاد الانترفال شنو غندير؟ غادي نمشي نبدا بهاد لا فونكسيون هاد الثانيه هادي. غنمشي نشوف كيفاش دايره اف على هاد الانترفال. هادي هي اول حاجه. دونك كي دايره اف على داك الانترفال، كي دايره اف على الانترفال 0 1. الا رديتو البال في الانترفال 0 1 لا فونكسيون اف راها ستريكتومون كرواسونت غاديه وكتزاد. اف مالها راها ستريكتومون كرواسونت سور 0 1. الخطوه الثانيه شنو كنديرو؟ هي كنمشي نشوف اشنا هي ليماج تاع هاد الانترفال بار هاد لا فونكسيون. راه فايت حددناها في لا كيسيون اللي قبل، هي لانترفال فيرمي 1 2. مزيان. الخطوه الاخرى شنو هي كنشوف هاد لا فونكسيون هاد الاولانيه كنشوفها كيفاش دايره على هاد الانترفال هذا. شوفوا معايا لا فونكسيون جي كيفاش دايره على الانترفال 1 بلس 1. نشوفوا دابا لا كورب ازرق 1 2 1 2. كيفاش دايره لا فونكسيون؟ راه ستريكتومون كرواسون. دونك عندي هنايا جي مالها اي ستريكتومون كرواسون سور 1 2. مزيان. غنقول هنايا الور لا فونكسيون اش اللي كتساوي جيرون اف. اش كندير هنايا؟ ردوا البال، هادي فيها ستريكت وهادي فيها ستريكت. دونك غادي نحتفظ بستريكتومون وهادي الا رديتو البال هادو بحال بحال كرواسونت كرواسونت. ملي كيكونوا بحال بحال كنحط كرواسونت، وملي كتكون وحده كرواسونت وحده دي كرواسونت كنحط دي كرواسونت. ملي كيكونوا بحال بحال كنحط كرواسونت، وملي كيكونوا ماشي بحال بحال كنحط دي كرواسونت. دونك غادي تكون ستريكتومون كرواسونت سور شنو؟ على الانترفال 0 1. هادشي غنعاودو بالنسبه للانترفال الاخر. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. الا مازال ما فهمتيش هاد الكا تبع معايا في الكا الثانيه سور لانترفال 1 2. مزيان. غنمشيو للخطوه الاولانيه. غنمشي نشوف كيفاش لا فونكسيون اف كيفاش دايره على هاد الانترفال 1 2. اف شوفوا معايا الانترفال 1 2 1 2 كي دايره لا فونكسيون؟ راها نازله. دونك راها ستريكتومون ديكرواسونت. اف اي ستريكتومون ديكرواسونت على شنو؟ سور 1 2. ديما كنشوف هاد لا فونكسيون الاولى من هنا هاد ولا الثانيه ولا شو، المهم هادي اللي هنا كنشوفها كيفاش دايره على الانترفال هذا. مزيان. شنو غندير دابا؟ غنمشي نشوف اشنا هي ليماج تاع هاد الانترفال بار هاد لا فونكسيون اف تاع 1 2. راه فايت حددناه هو 1 2 النيت. هاو مزيان. دابا شنو غنديرو؟ غادي نمشيو نشوفو لا فونكسيون جي كيفاش دايره على هاد الريزولتا اللي خرجت لينا. هلا شوفوا معايا دابا لا فونكسيون جي كيفاش دايره على الانترفال 1 2. لا فونكسيون جي راها ستريكتومون كرواسونت سور 1 2. دونك شنو هي الريزولتا؟ الور اش اللي هي جيرون اف مالها؟ ردوا البال، هنا عندي ستريكت وهنا عندي ستريكت. دونك غادي نحتفظ بستريكت. فوقاش غادي نحيد ديك ستريكت؟ هي الا كانت وحده فيها ستريكت والاخرى ما فيهاش، ولا بجوجهم ما فيهمش. المهم فوقاش غندير ستريكت؟ الا كانت بجوجهم فيهم ستريكت غنحتفظ بستريكت. فوقاش الا كانت بجوج فهاد الحالات بجوج. الا كانت ستريكت غنحتفظ بها. كانت غير في وحده لا ما غاديش ندير ستريكت. وكي دايره هادي دي كرواسونت وهادي كرواسونت. دونك اش غنقول؟ ماشي بحال بحال ياك. دونك دي كرواسونت على اش من الانترفال 1 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.